شالا لا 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 ديما مغرب. هاد ديما مغرب راني فهمتها، ولكن هاد شالا لا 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 حق مولا لهم لا انا ما فهمتها. شي واحد يفسرها ليا. واش في اخبارك خالتي رقيه ان الجماهير المغربية جات هي الاولى من ناحية التنظيم والتشجيع في الولايات المتحدة الامريكية؟ ولهذا ولدادا تحدث على الجماهير المغربية جميع الصحف والتلفازات والراديوات العالمية. ديما مغرب تزلزل شوارع بوسطن الأمريكية. مشجعو أسود الأطلس اكتسحوا الشوارع في مشاهد جعلت المدينة تبدو وكأنها تكتسي باللون الأحمر، وسط هتافات وأغاني وحتى الطبول على إيقاعات مغربية. هادشي راه فخر لينا ليكم وليا. تعالوا نتابع مع بعض حماس وفرحة الجماهير المغربية في بوسطن. أنا مشيو معاك، حنا جالسين نديرو هنا اللي ما مشيوش معاك، نتابعوا ونشوفوا هاد الفرحة والاحتفالات ديال الجماهير المغربية في بوسطن الأمريكية. هيا بينا. تبارك الله ما شاء الله، الجمهور المغربي كيحتفل وكيشجع المنتخب ديالو بنظام وانتظام، وهذا الشيء علاش احتل المرتبة رقم 1 عالميا من حيث التشجيع والتنظيم والنظام. مشجعين اجانب يعني قور من جميع انحاء العالم جايين يشجعوا البلدان ديالهم اللي شافوا الحماس والفرجه والمتعة عند الجماهير المغربية في الاحتفالات، تاهما انضموا لهم. انعم سيدي انعم لالا، ولبسوا ال tenue ديال المغرب وبداو كيحتفلوا تاهما مع المغاربة وكيشجعوا المنتخب ديالنا. Morocco Sabiri goal was fantastic, fantastic goal. Yeah, Morocco don't look like I have anything for Morocco, so I think it's gonna be a Morocco win. ديما مغرب. ها وسلم. وانا سوقي. قال لك المغرب is fantastique et magnifique et incassable aussi. زيد شاود ليدي لا باقيش. Morocco win. Yeah, Morocco 100%. Morocco will win the group. The message sent to Morocco will win the World Cup. Yeah, ديما مغرب bro, ديما مغرب. Where are from? I'm from England. England. Thank you. Yeah. انجليزي خونا من الانجليز، او كيشجع معنا المنتخب ديالنا او كيتلتف مع الجماهير ديالنا. السيرة مراسلين، انا راضي عليك ب l'anglais، زيد شلا باقيش. ديما مغرب. What's your opinion about halftime? What's my opinion about halftime? It's a good game. I think it's going to be a good game, but I think we're looking at a few more goals for Morocco. ديما. ديما مغرب. Thank you, thank you. ما كاين عاد ديما مغرب ديما مغرب ديما مغرب، نقعدوا مع عام تمايا في هذا الشيء ديال كاس العالم يسلموا كاملين. دايرة قرناد، وما نادو حنا عيطنا لهم قلنا لهم تعالوا شجعوا معنا منتخبنا، لا راه حبونا وحبوا الجماهير ديالنا الجميلة. وتحياتي الجماهير المغربية قاطبة في العالم كامل، وتا في كيرة، وتا في الجالية الامريكية المغاربة اللي كاينين في امريكان، تحياتي لكم كاملين. زيد شامو سيلي لا باقيش. Of course, je suis très heureux de voir témoigner cette victoire magnifique. Maroc à l'échelle internationale et de l'équipe de Maroc. Je suis toujours supporter de l'équipe de Maroc. C'est un pays assez magnifique. Je suis très heureux de recevoir accueillir à chaque fois ici. D'abord, merci beaucoup. Merci beaucoup à tous les Marocains qui me touchent beaucoup, qui m'ont aidé beaucoup. Merci beaucoup en tout cas. الشينوي تا هو سلم وقال لك ديما مغرب. اودي تحية للمغاربة فين ما كانوا. زيد شامو راسلي لا باقيش. My friend, ديما ديما. I'm from England, but I'm Albanian. ديما ديما مغرب. ديما مغرب. ديما مغرب. ديما مغرب. الوليدات زينين، كيقول الشاعر لقينا الخير في البراني ما لقيناه في جيراني. ترى هما اللي خصنا نقول عليهم خاوه خاوه. اخواني اخواتي، زنزاني زنزنتي، سيدي زنزاني بركبي. قبل ما نفازيو في هاد ال réaction ديالنا الملاوطه، ما تنساوش ديروا واحد j'aime الفيديو، تفرجوا، بارطاجيو مع احباب ديالكم والاصدقاء ديالكم، وما تنسوش تفعلوا زر الجرس باش ديما يوصلكم اي جديد ملاوط ديالي. وما تنسوش كذلك صلوا على رسول الله، ثم صلوا على رسول الله، ثم صلوا على رسول الله عليه طيب الصلاة وازكى السلام. من بعد مثلا الماتش ديال المغرب مع اسكتلندا البارح في الليل وماركينا واحد، ضيعنا بزاف ديال البيوت، mais الله غالب، but واحد كافي اننا نكون من المتاهلين ويعطينا ثلاثة ديال النقيطات ونتصدروا المجموعة ديالنا بربعه ديال النقيطات. ان شاء الله الرحمن الرحيمين نهار الاربعاء غنلعبوا معها سميتها كلمة سميتها مهيطه، غادي نلعبوا مع هايتي، غنضربوها بثلاثة ونصيفطوها لبيتي، غيولي عندنا السبعة ديال النقيطات وغنحتلوا الصدارة رارا، وغادي نفوتوا البرازيل عن استحقاق وجداره. هذا الجمهور اللي مختلف كيبان لكم كلشي لابس الاحمر، غتقولوا كلشي مغاربة، mais راه فيه واحد الخليط ديال النقالزه وديال الشناوه وديال المراكنه وديال شكون هم برتقيز وولاد حدو صافي خرجنا على يعني بزاف ديال الاجناس اللي لبست ال tenue ديال المغرب ودخلت وسط الجماهير المغربية وبقات كتشجع بكل حرارة وكتساند وكتواكب الجمهور المغربي. كما غنشوفوا هاد المشجع الامريكي اللي هاز العالم المغربي وكيشجع وكيقول ديما مغرب قيره، وهذا الشيء بطبيعة الحال ما لقيناش في جيراننا. هادشي اللي شفتو شوية من بزاف ديال الاحتفالات، هادشي اللي قدرت نجيب لكم وهادشي اللي قدرنا ليه مولانا. دابا غادي ندوزو حتى خالتي لاله مننا الاحتفالات اللي كانت عندنا. اسكتلندا راك مشيتي. اسكتلندا راك مشيتي، والله الا مشيتي. ديروا bye bye، ديروا bye bye. المغرب كلشي معاك، كلشي معاك، يا باش ندوزو هاد الطرق. الكرة بقصي عداد، بقصي عداد، هاد الجمهور. وين مشيتي؟ اسكتلندا راك مشيتي، ارا دابا هايتي. الدراري اجتهدوا وخرجوا دويكسات بهذه المناسبة بالذات. لنشاهد مزيد من الاغنيات. Fantastique، incassable، magnifique. هاد الاحتفالات اللي كانت عندنا هنا، كذلك الاحتفالات اللي كانت في الولايات المتحدة الامريكية في الهاشمية. والزاير اللي دواو فينا، والزاير اللي دواو فينا، والزاير اللي دواو فينا، والزاير اللي دواو فينا. المغاربة حالتهم زينة، والمغاربة حالتهم زينة، والمغاربة حالتهم زينة، والمغاربة حالتهم زينة. قالوا القشع مكانينا، قالوا القشع مكانينا، قالوا القشع مكانينا، قالوا القشع مكانينا. على ورطة والدينا، على ورطة والدينا، على ورطة والدينا، على ورطة والدينا. تعبر عن حالتي الشخصية اللي في حياتي حاليا هي هذه. والله لا أغنية تعبر عن حالتي حياتي حاليا. إخواني أخواتي، وصلنا للنهاية ديال ال reaction ديالنا الملاوطة. نتمنى في الله أنكم تكونوا استفدتوا من هذا الموضوع الذي لا استفادة فيه، ما عدا لا ضحكتوا وزنزلتوا شوية ونشطتوا مع أخوكم زنزان. كان معكم مزنزلكم الذي يزنزلكم، والسلام عليكم.